السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على بالي طولت عليكم باه نزيد لكم فيديوهات، ولا انشغلت بزاف تجهيز العرايس. راكم تعرفوا التصوير مع العمل ماشي ساهل، حاجة صعيبة بزاف. وحبيت نشارك معاكم هذه الطريقة تاع التبطين الكلي البدرون العروس. ان شاء الله يعجبكم الشرح وتستفادوا منه. قبل ما نبداو اولا الفيديو تاعنا، ما تنساوش j'aime و partage الفيديو باش تفادوا كامل، وتخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما. ولاول مرة تدخل القناة نقولها مرحبا بك و abonner، وما تنساوش تفعلوا الجرس باه يلحقكم كل جديد. شوفوا معايا التبطين الكامل بالطريقة بسيطة خالص. واش نديرو في الباترون تاعي؟ عندك تخيطي منا حدة الباط منا ومنا، وتخيطي الفتحة وتخيطي هنا la fente. صافي، تحدي la fente المرغوبه تاعك، تخيطي غير la fente منا ومنا، ونفس الشيء لهذا. صافي، تاع القدام وتاع اللور. ومن بعد تروحي تقلبي واحد فيهم كما هك، واحد فيهم. شوفوا كيف يجي. صافي، يجي منا هكا نظيف، الباط ثاني يجي كلش نظيف هكذا. هنا انا نفضل انه الحاشية هذه الاولى ديروها بنفس القماش، ومن بعد تدخلوا لها الساتان ولا البوبلين واش راح تبطنوا به. هنا القماش ما بقاش، على هذيك درنا direct بال satin. وهنا la fente، شفتوا هذه la fente. دوكا كيف راح ديروا؟ تحطي تفتحي هذه هكا، صح؟ ومن بعد تهزي هذه اللي قلبتيها، تحطي الوجه مع الوجه. شتي الوجه؟ تحطيه مع الوجه. كيف تهزي؟ تشوفي، تدخلو هاك، تدخلوها هنا هكا. ونزيدو هنا، تدخلوها هنا. هنا واش درنا؟ دخلناهم في بعضها. شوفوا معايا الطرف تاعك باه يتسرح لك. ومن بعد واش ديري؟ شوفي، تحكمي هذا الخياطة مع الخياطة كيما هاك، تحبي حكميها بال épingle باه ما تهربلكش. هكذا، وتزيدي الجهة الأخرى كيف كيف هكا. هنا كيف تخيطيها؟ كيف تخيطيها؟ تخيطي هكا تبطينين مع بعض ويدور هاك direct مع الوجهين. صافي، تخيطي هكا ساير داير. صافي، تخيطي هكا. دوك نروح نخيطها. هنا نشتو اليدين تاع هذه اللي راهي مطروزه، ندخلوها هنا. هادي. تخدموها هكا هنا، وحده تدخل من وحده تدخل من الجهة الاخرى. تخرجيها هنا كيما درنا لتحت، الفتحة اللي لتحت كيف كيف، نحكمو التبطين مع التبطين والوجه مع الوجه ونخيطها هكذا، نخيطها هكا دايرة صافي. نخيط كل تبطين وحده وهذا وحده، نخيطو هك بشكل مع بعض دائرة. نزيدو ندخلو اليد الاخرى ونروحو الماشينه نخيطوها. نخيطوها. تقدروا تخيطوها هكا كامل مع بعض، يعني ماشي شرط تدوروا كيما درناها لتحت، parce que بلاصتها شوية ضيقه. هكذا نزيدو الجهة الاخرى. وشنو كي نجي نخيطهم مع بعض لازم نخلي الخياطة مع الخياطة هكا، ونحكموها بالبانجل بما يهربلكمش. خيطوها هكا وخيطوها هك بضربه واحدة. وبعد ما نخيط هذه منا واش يبقى لي درك؟ يبقى لي الجناب. شوفوا ما تخلطوا مخكم ما والو، بكل بساطة هكذا. واش نديرو درك في الجناب؟ باينة تروحي تحكمي الوجه مع الوجه، هم باينين والتبطينين مع بعض. دركا تخيطي هكذا، تعاوديها صافي، تخيطي هك وهك وتزيدي منها. بصح لازم تخلي في ال doublure، يعني ما تخليش فيها، لا تخلي في ال doublure بلاصة قد هكا باه تخرجي منها كلش، باه كلش يعود مخيط من الداخل. نروحو دوكا نخيطو منا هنا. الا كانت مبتدئة صافي غير اول مرة راح ديري، خيطي بيدك، احكمي ب les épingles كامل وخيطي بيديك، وبعد عاودي بالماشينه. صافي شديهم ب les épingles هكا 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 كامل، ومن بعد خيطي بيدك، ومن بعد عاودي بالماشينه باه ما تجيكش معوجة ولا تخافي ما تصلحلكش. دوك نخيطها ونوريها لكم. هنا شوفوا معايا هنا وين حبست الخياطة تاع la fente في الجوايه كامل، اخي لهنا. دوكا كيف راح ندير؟ راح ندور هذا منين جهة الخياطة هكا، نفتحوا دركا هنا باه نلم الجناب، تحكميهم ب les épingles كامل وتفوتي. دوك قبل ما نفوت شوفوا معايا هنا من جهة la fente، عاوتاني مخيطه غير من الداخل، هاي باينة وين كملت. هنا منين درت point d'arrêt هنا اكيد راهي معاها حتى في الجهة الاخرى، صح؟ واش ديروا دوك باه تجيكم الخدمة مفينيه؟ تفتحي هادو هك، تحطي l'épingle لهنا، ومن بعد شفتي هنا من الاخر تاع الخياطة تاعك ديري هنا point d'arrêt، ومن بعد تروحي تخيطي كامل هكذا باه يجيك مفيني. تلحقي هنا في البلاصة في التطبيق ديري point d'arrêt منا، ومن بعد مشي شوي، خليها بالفتحة باه نخرج نقلب بيها القماش من داخل. نديرو point d'arrêt منا ونكملو نخيطو. اللقطة اللي درناها في الجهة هذه نعاود نديرها في التبطين، نفتح التبطين هكذا. القماش كي يكون مقروض راح يجي شوية خفيف، شوفي كيفاه تهزيه كيفاه يساعدك باه ما يتعبكش. هنا تحبسوا في نفس النقطة يكمل فيها التقطيع. في نص كملتها بيدي. شوفوا كي نحلها. شوفي هذا كامل خرجته من هاد الثقبه هذه نعاودو درك كيف نديرو نخيطوها هكا، نخيطوها بالابره والخيط باليد، نخيطوها خياطة مخفية تكون من الداخل صافي، منا ومنا تولي ما تبانش. هذا من الداخل. وهذا من برا. شوفوا ال finition تاعها ان شاء الله. شوفوا هنا هاو ال doublure. حتى هنا كي تخيطوا بالطريقة اللي كنت نشرح فيها قبيل في الماشينه، شوفوا كيف تجيكم، ما تجيك لا مكازمطه لا تجيك حتى حاجة، شو تجيكم خدمة نظيفة ما شاء الله، كلش من الداخل. هنا ثاني في الباط شفتوا منا ومنا، هذه في الباط يا اخي حكمت هكا كيما قبيل شرحت كيف نخيطو، كلش يتخيط، تبعوا خطوة خطوة ينجح لكم البدرون، التبطين تاعو تاع العروسة تنجح لكم ما شاء الله. هذا هو التبطين الكلي تاع البدرون. واش رايكم فيه؟ ماذا بيا تحطوا لي تعليقاتكم هنا في ال commentaire، ونشوف لكان عجبوكم كيما هكا فيديوهات نعود كل ما نجي نخيط حاجة نصور ونحط لكم، لا ما عجبوكمش ما لقيتش تفاعل بزاف اني ما نزيدش نصور. هنا نخيطوا لهم الدنادن هادو منا واحدة منا، واحدة من لهيه.